اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لله تعالى تسعه وتسعين اسما من احصاها دخل الجنه ارثور হযরত আবু হুরাইরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা হতে বর্ণিত তিনি বলেন রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ارشاد فرمাইছেন নিশ্চয়ই আল্লাহ তাআলার 99টি নাম রহিয়া আছে যে ওই সমূহ নাম মুখস্থ করিবে সে জান্নাতে প্রবেশ করিবে বিসমিল্লাহির রহমান هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العلم القابض الباسط الخافض الرافع الغيث المضل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشاهد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصن المبيد المعيد المحي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو رَأوفُ مالك الملك ذو الجلال الغني المغن المال الضار ما النور الهادي البادي الباقي الوارث الرشيد الصبور صدق الله العظيم